شباب افتتاح فندق صقور الكرامة أحمد، وأتمنى من جميع شباب الحراك أن يزيد افتتاح الفنادق حتى يتزايد العدد. أحمد اليوم احنا عددنا أكثر من أمس وباكر إن شاء الله أكثر من اليوم. إذا كان هناك من كلمة موجهة لإخواننا القابعين في المعتقل، أنا أطرح سؤال، مجرد سؤال على محكمة الاستئناف. النواب الثلاثة الأبطال الطاحوس والدهوم والصواغ تم عقد جلسة الاستئناف وتم إخلاء السبيل، ولنفس التهمة راشد العنزي تم تمديد الحجز، وهذا من حقنا أن نطرح هذا السؤال، شنو الفرق في القضيتين؟ كذلك أنا أتمنى من جميع اخوان المعتقلين، يعني اليوم سمعنا بعض العتب من بعض اهالي المعتقلين منهم حمد المخيال. حنا جميع من تواجد في حديقة العدل متضامنين مع جميع سجناء الراي. راشد العنزي وعبد الحكيم الفضلي هم جزء من الحراك ونعلم عن اعتقالهم. انا اتمنى من ذوي المعتقلين يعني يجون يخبرون الشباب على اساس ان احنا نتحدث عنهم ونتضامن مع المعتقلين الآخرين. في النهاية أنا أكرر أن دائما السياج الأمني يوضح حول قصور الطغاة، ولكن بكل أسف نرى اليوم أن السياج الأمني موضوع حول قصر العدل، وهذه رسالة بكل أسف ما نقبلها. إن أصبح اليوم قصر العدل محاط بالسياج الأمني. في الختام أنا أتمنى من جميع شباب الحراك التواجد المستمر في هذا الاعتصام دفاعا عن الحريات ودفاعا عن الكرامات، وأنا عندي ثقة بالله سبحانه وتعالى أنه في النهاية لن تنتصر إلا إرادة رب العالمين وإرادة الشعوب. في الختام أشكر شباب فندق كرامة صقور الكرامة، وأتمنى أن تعمم هذه الفكرة على جميع شباب الحراك ونشاهد فنادق كثيرة متعددة في حديقة العدل. شكرا.